قصيدة في رثاء الشهيد سالم علي قطن، فارس معركة السيوف الذهبية رحمة الله تغشاه. هذه القصيدة في رثاء الشهيد الذي كان قائدا لي، وكان من أحب الناس إلى قلبي. أنا كاتب هذه القصيدة. صنعاء تأسف يوم فارقها قطن، صنعاء تأسف يوم فارقها قطن، وتعز تدمع يوم أبكتنا عدن. فأجبت لا تبكوا فروح شهيدنا رفعت إلى جنات عدن من عدن. بالحسنيين يفوز سالم فارتقى، ثم ارتقى بطل بحجمك يا يمن. جمع المناقب وارتوت في مجده، شهم كريم والأصالة ذو يزن. عانقت أوسمة الشهيد فعانقت، عانقت أوسمة الشهيد فعانقت ذكراه قلبي. ثم فارقني الحزن من مصر، من عمان، من موسكو، ومن أهل الرياض، ومن دمشق إلى قطن. أعلى نياشين البطولة حازها صدر اللواء وكتفه رغم المحن. في وادي يشبم والصعيد بشبوة درس النضال مع العوالق في تبن. في وادي يشبم والصعيد بشبوة درس الكفاح مع العوالق في تبن. ردفان علمه النضال محاربا، يحمي الصهاريج العظيمة في عدن. يحمي المآذن في زبيد، يحمي المآذن في زبيد وحضر موت وسد مأرب والحدود وما وهن. ذو همة وعزيمة وذكاؤه يهدي الجيوش إذا تطاولت الفتن. ما مات من خاض الملاحم كلها وقضى على الإرهاب في أرض الوطن. ما مات من خاض الملاحم كلها وقضى على الإرهاب في أرض الوطن. عفوا فأنت أبي اللواء، وأنت في وسط القلوب مخلد طول الزمن. لما حملت الروح طاهرة إلى رب كريم فاصطفاك من اليمن. قلمي وقلبي بالترحم والدعاء هتفا إلى المأوى ومن فيها سكن. يا وادي يشبم والصعيد بشبوة لله دركم ودرك يا قطن. يا وادي يشبم والصعيد بشبوة بلغ سلامي للعوالق والقطن. 18 أكتوبر 2012 ميلادية، صنعاء. علي سبع عاطف. والسلام عليكم ورحمة الله.